في الشارع. اليوم غادي نشوفوا كيفاش ممكن نشعلوا البيسي ا ديستونس، كتسمى الويك اونلاين. كاينه ويك اونلاين وكاينه ويك اونلاين. بوغ لو مومون غادي نشوفوا الويك اونلاين. ويك اونلاين هي مثلا انا تنكون مثلا كونيكتي في ان ريزو لوكال وكنشعل البيسي ديالي ا ديستونس بلا ما نقيسو بلا والو، تكون برونشي عليه غير لاليمونطاسيون، يعني دايز ليه غير الضو. هاد الحلقه هادي غادي تخلينا نتعرفوا على هاد التكنيك هادي. ان شاء الله غادي نوريكم من بعد كيفاش ديروا بيغو ديستونس، يعني من بعد ما تشعل هذاك البيسي كيفاش تاكسيدي ليه وتشوف لي ريبيرطوار اللي فيه، تشوف لي دوسي ديالو. ديجا غادي نوريك ويك اون وان شي حاجه اللي فايته الويك اونلاين. علاش؟ لانه مثلا تنكون مثلا انا في كازا وعندي البوست ديالي هنايا مثلا في مراكش وبغيت نشعلو ا ديستونس، يعني انا دابا مثلا في كازا عندي البيسي هنايا مبرونشي ليه لاليمونطاسيون، ممكن نشعلو من كازا لمراكش وناكسيدي لي فيشي اللي فيه ونعاود مثلا نطفيه. هادشي كله ممكن نديرو. المهم بوغ لو مومون اللي بغيت هادشي كله تنديرو. علاش؟ على قبل لا سيكوريتي، على قبل لا ما عرفتيش لي فايل اللي عندك ما يمكنلكش حتى لا سيكوريتي. ما نطولش عليكم، بقاو معايا نشوفوا لا بارتي ديال لا كونفيغوراسيون. الوغ اول حاجه غادي ندير في لا كونفيغوراسيون ديال لا ماشين اللي بغيتها تشعل في الريزو، غادي نمشي للانترفاس ديال الروتور ديالي. الروتور ديالي غادي ناكسيدي ليه بلادريس اي بي 192.168.1.1. كاينين شي وحدين عندهم 192.168.254. انا عندي .1.1. اونكا الا ما عرفتوهاش غادي نوريكم كيفاش تجبدوها. هنايا تخرج لك الانترفاس، سينو غادي دير هنايا سي ام دي، غتكتب هنايا سي ام دي، فوالا سي ام دي. غادي تخرج لك هاد لا كونسول هادي، غادي تكتب فيها اي بي كونفيغ فوالا سلاش اول. فوالا هنايا غادي تمشي لاكارت ديالك ديال الريزو سون فيل. فوالا هنايا فوالا عندك هنايا في الباسخيل باغ ديفو. هنايا بتلقى الباسخيل باغ ديفو. باسخيل باغ ديفو غادي تلقى اون ادريس اي بي، غادي تنوضها هي باش غادي تدخل. هنا غادي طابيها هنايا في النافيغاتور، غادي تخرج لك لا كونسول. هنا بيطلبوا منك نون ديوتيليزاتور مع المود باس. فوالا غادي ندير لو نون ديوتيليزاتور مع المود باس. ابخي غادي ناكسيدي للانترفاس ديال الروتور ديالي. اون فوا في الروتور غادي نقلب على شي حاجه فيها الريزو لوكال ديالي. علاش تنقلب انا؟ باش نفيكسي لادريس اي بي للبوست. علاش؟ باش اشاك فوا مبقاش يبدل ليا الروتور لادريس اي بي ديال البوست ديالي، يعني خصني نفيكسي ليه واحد لادريس. غادي نجي لهنايا غتلقى هوم بي سي، هو هاد البيسي بوست. غادي نكليكي عليها باش نفيكسيها. هنا قال لك يوتيليزي توجور لا ميم ادريس اي بي، عندي هنا وي. سينو الا ما لقيتيهاش وي غادي دير كونفيغوري، تكليكي على كونفيغوري. ابخي تيعطيك باش تموديفيه. فوالا هي هادي، سواء نحيدها سواء ناكتيفيها. سينو من بعد تدير ابليكي. فوالا هنا تنكون فيكسيت لادريس اي بي. كاينين دي روتور اللي تتلقى فيهم اجوتي، تدير اد وتدخل لادريس اي بي مع لادريس ماك مع لو نون ديال البيسي اللي بغيتي تفيكسي ليه لادريس اي بي وتدير ليه ابليكي وتاجوتا. هادشي اللي كاين في الكونفيغوراسيون ديال الروتور. هنا تنكون فيكسيت لادريس اي بي. حاجه اخرى كنجي للاورديناتور كندير له بوطون دروا كندير جيري باش نمشي للجيستيونير ديال البيريفيريك. علاش؟ حيت خصني ناكتيفي لو باكي ماجيك. لو باكي ماجيك هو اللي تيخلي البيسي ديالك يشعل. كتجي للجيستيونير ديال البيريفيريك، كتمشي للريزو، تمشي لاكارت ريزو ديالك لوكال، ما تمشيش تاع الويفي، تمشي للوكال. هنايا كتجي لا بروبريتي، ابخي تدير افونسي. هنا غادي تلقى فهاد هادو غادي تلقى شي حاجه فيها بالنسبه لكم نتوما تلقاو الويك اونلاين ولا باكي ماجيك ولا المهم غادي تلقاوها هنايا، غادي تجي لا اكتيفي. سينو غادي تمشي لجيستيون داليمونطاسيون، غادي تلقى هنايا اوتوريزي اونيكمون ان باكي ماجيك ا سورتير لورديناتور دو مود في. هادي حتى هي غادي تاكتيفيها، غتلقاها ديكوشي غادي تاكتيفيها، اوتوريزي هادو. ابخي دير اوكي صافي. هادي هي لا كونفيغوراسيون. كيبقى لينا حاجه واحده اخرى هي الكونفيغوراسيون ديال البيوس. بقاو معايا نشوفوا لا كونفيغوراسيون ديال البيوس كيفاش غادي ناكتيفيو الويك اونلاين.
Alors une fois que tu redémarrer le PC ديالك تكليكي là soit appuyer sur F2 ou F12 ça dépend كل PC واش عنده باش ياكسيدي للبيوس. une fois تدخل للبيوس كتخرج لك هاد الانترفاس هادي. هنايا كتنزل كتلقى انا في عندي كاينه باور مانجمنت. في باور مانجمنت عندي فوالا ريموت ويك اب. هنايا فين تن اوتوريزي الويك اب كنجي لهنايا كندير اونطري كندير هادي تنردها اون. كل واحد غادي يلقى ويك اونلاين كل واحد اش غادي يلقى. المهم انا في لوكا ديالي عندي ويك اب كندير اون كنرد لوبسيون اون. غادي نريكل الكاميرا هنايا فوالا هنا كندير لها اون. اون فوا كندير اون سي تو صافي. هذا هو الريغلاج اللي كاين او نيفو ديال البيوس. من بعد صافي كنكون ساليت لا كونفيغوراسيون ديالي. غادي نشوفو في الكوتي لو بيسي اللي بغيت نشعل به انايا هذاك البيسي الاخر. نشوفو لابليكاسيون اللي بغينا نانستاليو. فوالا هادي هي لابليكاسيون باش غادي نخدمو. هادي تتانستالها في البيس ما تتانستالاش باردون هي تتيكزيكوتا. تكليك عليها دو فوا تخرج لك هاد الانترفاس هادي كتخدم بها في البيسي اللي بغيتي تشعل منه البيسي الاخر. هنايا كتكتب لادريس ماك. لادريس ماك اللي ما عرفش يجبدها راه ديك السي ام دي اللي جبدنا قبيله فاش شفنا لا باسخيل اللي كتبنا باش ندخلو الروتور. راه تدير اي بي كونفيغ سلاش اول وكتخرج لك ادريس فيزيك. بتلقى في هاد البلاصه ادريس فيزيك هذيك هي لادريس ماك. غادي تنوضها هنايا هادي ديال داك البيسي اللي بغينا نشعلو. ابخي لادريس اي بي اللي فيكسينا ليه في الروتور هذا لو ماسك باغ ديفو. هنا كتكون انترنت هنايا لو بور 9 باش ممكن نشعلو داك البيسي. هادشي اللي كاين في لا كونفيغوراسيون ديال هاد لابليكاسيون لي اكزيكوتابل. ابخي تندير ويك اب. منين تندير ويك اب تيصيفط هو لو باكي ماجيك وكيشعل لي هذاك البيسي. دابا عندي هنايا لو روتور ديالي هو هذا كيما شفتو. هنايا برونشيت ان كابل ريزو برونشيت الروتور مع هذا البيسي بوست. علاش؟ لان ميمكنلكش تشعلو بالويفي. خص ديما يكون مليي البوست ولا البيسي الاخر اللي بغيتي يكون مليي ديريكتومون بكابل الروتور. هنايا عندي اللابتوب. هذا اللابتوب هذا هو اللي مانستالا فيه داك اللوجيسيال ديال اللي بيصيفط الباكي ماجيك اللي هو الويك سميتو الويك اونلاين. راه غادي نلقاو اللين في الديسكريبسيون ديال التيليشارجمون ديال هاد لابليكاسيون هادي. هنايا غادي نعطي كيما قلنا لادريس ماك. غادي نعطي لادريس اي بي اللي عطيتو هنا فيكس في الروتور. دابا لو بوست ديالها هو تتشوفوه راه طافي راه ما شاعلش كاع. اون فوا غادي ندير ويك اب كما كتشوفوا هنايا لو بيسي ديالي كيشعل. هذا هو لافونتاج ديال ويك اونلاين. ما تنحتاجش باش انا نمشي ونشعل البيسي مانيوالمون. هنايا كيقول هنا اصلا داير دو بارتيسيون فوالا لو بيسي راه ديمارا. حاجه وحده كاينه اخرى كتمكنك حتى هي باش ما تبقيش هاد البيسي كاع. غادي نشوفوها في الدرس اللي في التيتوريال اللي تابع هذا هي لاكسي ا ديستونس. بنوريكم غير لا كاباسيتي ديال هاد لابليكاسيون هادي ولا هاد التكنيك هادي كتمكنك باش تاكسيدي ا ديستونس للبيسي. من بعد ما شعلتيه ليطاب الاولى هي هادي. ليطاب الثانيه غادي نجي لهنايا اللي عندي في البيرو. غادي نلونسي لوتيليتير ديال كونيكسيون بيرو ا ديستونس. فوالا هنايا هو هذا. غادي ندير لو مود باس فوالا كما كتشوفوا دابا انا هنايا فوالا. انا هنايا اكسيديت لهاد البيسي بوست اكسيديت ليه ا ديستونس من اللابتوب ديالي. يعني ما تنحتاج يعني دابا هنا نحل شي فونيتر باش نعرفوا انه راه اكسيديت ا ديستونس. غادي نحل مثلا شي فونيتر مثلا فوالا. حليت ليكتور ويندوز ميديا. اون فوا غادي ندخل انا لهاد البيسي هذا غادي نلقى غادي يخرج واحد الميساج غادي يقول لي بان ليوتيليزاتور غاتكونيكتا للبيسي ديالو وغادي نلقى ان هذاك الليكتور ويندوز ميديا محلول في هذا البيسي فوالا كما كتشوف. هادي غادي ندير لها حتى هي درس بوحدو هاد لاكس ا ديستونس. غادي ندير لها واحد التيتوريال ديالها. المهم بوغ لو مون كما شفتو راه اون ا بو الومي
لو بي سي ديالي بوست ا ديستانس. كنتمنى ان الحلقه ديال اليوم عجبتكم. كيف العاده اللي عندكم شي اقتراحات ولا شي تساؤلات راسلنا عبر البريد الالكتروني، وما تنساوش ديروا جيم من لاباج فيسبوك وتابوناو سور لاشين يوتيوب وبارطاجيو لي فيديو باش تعم الفائده الناس اللي تاهما ما عارفينش هاد لي نوفوتي هادو في لا تكنولوجي. والسلام عليكم الى حلقه قادمه ان شاء الله.